استاذ يحيى، شنو راح تسمعنا؟ والله القصائد كثيرة، لكن أسمعك من حيث انتهيت، يعني آخر قصيدة عن المرأة اللعوب. يعني حشاش أنت يمكن من أقراها، أكيد هي مو حالة عامة للنساء. أكيد طبعا. لكن هي حالة موجودة. شواذ القاعدة. أقول: هلا بالعاشق الواقع بالكمين، هلا بالعاشق الواقع بالكمين، كنت متوقع تجيبينه وتجين، قاعدة قبال بهوات تغزلين، ما أضوج ولا أغني معذبين، اللي يهف على الجمر يتلقى نار، واللي يدوس على الوحل يتلقى طين. أدري قلتي له هذاك يحبني، كان ايه هذاك الواقف اول على اليمين، وادري قلتي له ولا حبيته يوم، كان كلش قاسي مو مثلك حنين، قاعد يباوع علينا شقد ثقيل، عوفه لا تركز عليه ما عايزين. هسه وقته جاب حظ بهالمكان، صدق مو وقت، الوقت للباطلين. ايدي ما لامسها يحلم بيها كان، وداعتك حاول وابد ما طيته عين، الايد ما لامسها خايب ظلت ايد، انا واصل ما ادري وين، بزائد 18 تستفتح الليل، وصور مو يندالها يطيح الجبين، هاي اللي بصفة قرت نفس المقام، باذنها هم غنت موشحها الحزين، انا احبك والله عبدك بيك اموت، شو لقيتك هايمه وتتلمضين، هو هم قلتي له عبدك سالمين، يابا بسك يا مالت مشركين، يا اخ ارتاحيت لك ما ادري ليش، وحيل حبيتك رغم ما ملتقين، لا تصدقها اذا هلت دموع، ولا تثق بيها اذا حلفت يمين، مزاجيه بكيفها تحب وتخون، صار بظفرها صبغ ويا طحين، هاي اذا حبت فرد واحد رفيع من الفجر تدني نفسها على السنين، تعشق الهادي السمح والما يثور، وتشتهي الفض والصعب والما يلين، ابد ما تقنع ولا يرضيها حال، خل اكمل كافي ايش للدردمين، والله صلف المثل ما يقدر عليك، فرق عنك استحي وما تستحين، يا ترى سويت لك، طبعا اسف احكيها بوجهك، يعني يا ترى سويت لك موت الخذاج، كنت لك ستر وغطى بنت الذين، واعتذر لك يا اخي تشبهنا حيل، رجعتني المهزله ذيك السنين، تعتقد نفسك الاول بالغرام وحدك وفوقاك رب العالمين، انت 41 اعرف سراك، واللي يحاسيك الضحيه 40، اللي يحاسيك الضحيه.